ان شاء الله زينين. وياكم اليوم حناخذكم ويانا جولة السمامة، خليكم ويانا. السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. اليوم طلعنا رحنا لسما مول، فحبيت اخذكم بجولة ويانا. طبعا قطعت صوت الفيديو الاصلي لان هوسة، وهسه قعدت اسوي مونتاج فرجعت اعيد الصوت عليه. ويعني هم ما راح احكي هواية لان كل شي واضح عندكم بالفيديو، يعني اي قسم حنفوت عليه مبين شنو هو. كانت قرطاسية مثل ما شفتوا، دفاتر، جنط، القرطاسية بأنواعها نازلة على أساس راح تبدي المدارس، بس والله ما ندري شوكت بعد. هنا هذا قسم عطور، وهذه هنا قسم المفارش، الأرضيات يعني الزوالي، وهذه الفرو أشكالهن طبعا كلش حلوة. أني أخذت من هذه اللي هسه راح تشوفوها، وقفنا يمها، أخذت وحدة وراح تشوفوها بنهاية الفيديو، راح تشوفون المشتريات اللي أخذتها. أنا أخذت هذه البيضة، من صورت لكم نهاية الفيديو المشتريات كان ما مبين شكلها لأن المساحة عندي ما بين، بس هذا شكلها هو وحتشوفوها بنهاية الفيديو. وهذه مثل ما قلنا مفارش ومدات وزوالي، طبعا أشكال وأنواع وكلش حلوات، جميع الأشكال والألوان مثل ما تشوفون. هذه هم الأرضيات الفرو، أشكال كلش حلوة. هذه هم سيتات مال المواعين فرفوري كلش حلوات. طبعا المول كلش كبير وغراض هواية، فما صورت كل شي، اللي قدرت عليه صورته. هنا هذه هم اشياء مال المطبخ، استخدامات المطبخ. هنا هذا القسم بيه جدورة وطاوات طبعا كلش حلوات، كلها جرانيت مثل ما تشوفون، اشكالهن حلوة واسعارهن هم مناسبة، زينة الاسعار مالتهن، اكو اشكال والوان من عندهن. هذا شكله كرسي ثاني عجبني، هسه تشوفوه، هسه اشر لكم عليها، كان سعره 28,000. انا ما اعرف، اشوفه رخيص، اشوف على بيجات على الفيس انه اغلى اسعارهن. هذا السيت هذا اللي اشرت عليه 28,000 كان سعره، صح انه صغار بس شفت هيك احجام واغلى. هنا فتنا هذا القسم، للاستخدام الواحد، اكواب، مواعين، كل شيء استخدام واحد، شغلات مال كب كيك، هيك قوالب، مواعين، طاسات، كلها استخدام واحد. هذه هنا الأقلام القرطاسية، مثل ما قلت لكم على مود عود راح تبدي المدارس وما ندري شو وقت، ألوان، مساحات، كل شي، قرطاسية كاملة، جنط، ملابس هم مال المدرسة، كل شي منزلين، الدفاتر أنواع. هاي الجنط هم قدامكم. هنا هذا القسم هم بيه مواعين، طبعا هذه المواعين اكثرها نقشات بيها، واكو اقسام ثانية كان بيها مواعين السياحي. طبعا المواعين السياحي يعني ذني اللي يصير لونهن ابيض هن احلى شي، كلش حلوات. واكو قطعة الماعون يعني واحد ب2000، واكو واحد ب750، واكو واحد ب1000، كل من وسعره. هنا أني كنت رايدة لحاف، ففتنا على قسم الأغطية، يعني لحافات وبطانيات وفرشات وكل شي، يعني حتى مفروشات هم بهذا القسم بالطابق الثاني هذا. فتنا حتى اختار لي لحاف. فتنا على قسم الملابس. طبعا الملابس اللي نازلة كلها شتائية، كوتات، قماصل، تراكسودات، كل شي يعني نازل فهو شتائي، كلهن حلوات. ومثل هذا الكوت كان سعره 23,000، يعني كل شي سعره. وهنا فتنا هذا القسم مال الأطفال، شغلات مال الأطفال حديثين الولادة أو كم شهر، وهاي الأشياء الملابس وهيك شغلات مال الأطفال كلها حديثين الولادة. هسه هنا هذا القسم مثل ما تشوفون شامبوهات، مكيفات، زيوت للشعر، يعني شاورات مال استحمام، كل شي موجود، أقسام عطور، هو شي قريب على شي. يعني هذا قسم العطور، يعني مثل ما قلت لكم كل شي هو واضح، حتى ماكو داعي اني احكي، بس هاي الشغلات كلها موجودة حلوة وسعرها هم مناسب. وهاي هسه رجعنا من سما مول، طبعا رجعنا كلش تعبانين، فقلت اشوفكم الشغلات اللي اشتريناها على السريع. وكالعاده رهف لازم تشوف اشياء اللي اشترتها. اول شي شوفينا شنو اشتريتي. هاي اخذت هاي الاعواد مال كوريين او الصينيين، هاي مال اكل، الوحده ب1000 دينار. واخذت هيجي شغلات، هاي طبعا مو من سما مول، هاي عمها اشترى لي من اسواق الورده بالكراده، طبعا كلش غاليه، هاي ب 3750، يعني ب 4000 الا ربع هاي النستله. وهذا الجلاتين ب 750 يبيعوه. شوفينا هاي اخذتها من سما مول، هاي طين اصطناعي ب 5000 ونص هذا. واخذت هذه ميداليه، هذه ب 3000 ونص. احبها. طبعا كلش حلوات، شكلهن cute. هسه حشوفكم اني الشغلات اللي اشتريتها. bye، احبكم. هسه حشوفكم اني شنو اشتريت. اول شي ابدي بهذا tracksuit مال علاوي، هذا ب13.5. هذا شكله واللون نفس الشكل بالضبط، نفس الشكل يعني نفس الصورة، وكان مفتوح وبعدين خلونا اياه بهذا، يعني كان معروض. هذا اول شي اخذته. واخذت الي هيجي package مال عطور وياهن كريم، هذا ب6500، 5750. اخذت هذا شامبو مكيف، يعني 2 ب1، 3750. هذا عبوته كبيرة. هذه رجلي اخذ له حاسبة للدوام، تفيده للدوام يعني رادها. واخذ عطور مال الابط، يعني هذا تعرفون. واخذ هذه الدفاتر مال ملاحظات، هاي تفيده إله للدوام مالته. وبعد اخذت صبغ مال شعر، هذا اللون ب3500 هذا، وهاي النوعية مالته وهذا اللون اتوقع مبين. واخذت هاي for شو اسمها، نسيت، for والله نسيتها، هاي مال وجه نسيتها، هذه مال وجه اخذتها ب2500. اخذتها لون وردي، اكو الوان من عندها. هاي زوجي هم اخذهن للدوام، اكواب مال استخدام، يعني استخدام واحد، هاي ب1000 دينار الاكواب. وبعد اخذت هذا حلقوم بالمبروش جوز الهند والفستق الحلبي، هذا ب2000 دينار. اخذت زبيب، هذا ب1500. واخذت طرشانة او مشمش مجفف، كلش احبه، هذا ب1500. واخذت قمر الدين اثنين، الواحد على 1000، هم كلش احب القمر الدين، اي شيء له علاقة بالمشمش اني احبه. هذني اخذت. واخذت اسم الله حبيبي، بس رحت على علاوي لان اختنق. اخذت هذه فروة، بس طبعا ما مبين شكلها، هي فروة كلش كبيرة، هاي من الجهة هاي اللون وهيجي، ما ادري مبينة او لا. هذه اخليها على الميز ابو المراية، ميز تواليت او التسريحة، شوف شو سموه. هاي 60 ب180 او 180 ب60، يعني الطول 180 والعرض 60، وسعرها 12.5. هسه ان شاء الله من اسوي لكم جولة في تسريحتي شوفوني شلون خالتها، يعني حتى يبين شكلها، بس هي هيجي يعني كلش كبيرة. هاي شكلها ولون ابيض اخذتها، كلش حلوة. بعد بنات اخذت هذا اللحاف، وهذا سعره 37,000. لحاف ويا چرچف ووجهين مخدة، نفس الشكل نفس اللون، هذا لونه جوزي، هذا اللون مالته ونفس الشكل، وهم هيجي بنقشة مربعة. الشتا جاينا، وبما انه الغرفة أنا يعني اخذتها شلون اقول لكم نهاية ذاك الشتاء، يعني بشهر الثالث اخذتها، كان الجو حار فما اشتريت لحاف، كانت الغرفة جديدة واشتريت يعني شغلات الريات، بنكة جديدة، يعني هي قلت لكم الغرفة الجديدة چراچف جديدة، فما اشتريت لحاف لان ما احتاجيته، كان جاينا صيف. هسه بما انه راح يجي شتاء فاخذت لحاف. وهاي هي، هذا كل شيء اشتريته لي اليوم. لهنا راح انهي وياكم فيديو اليوم. اتمنى تسووا لي like للفيديو حتى يصعد، واشتركوا بالقناة، يعني اللي ما مشترك يشترك بالقناة، واشوفكم بفيديو جديد، ومع الف سلامة.